صورة وتعليق، آخر فقرة في هذا البرنامج. أول صورة أبو علم من فضلك، أول صورة علقنا عليها محمد قاسي السعيد. هنا أعتقد الألماس في نهاية تقريبا مشواره مع فريق شباب بلوزداد، الثلاثي، ولكن يشوف في مصطفى دحلب. ماشي في نهاية مشواره، 72 هذوما. ماشي في نهاية مشواره، 72 هذه. أو هنا كي تشوف دحلب راهو معاه خلاص، ماشي الله في نهاية. مدني عمار الألماس، non الألماس، الألماس. لا، ولكن بعدها راح سلمي، لا سلمي كلام هذاك، لا هذه 71 72. 72. شوف سلمي، عمار، الألماس، كلام، دحلب، عبروق. ما كاش كلام علي، ما كاش. ماشي كلام. لا لا، ماشي كلام. الألماس ماشي كلام. ماشي كلام، oui. ومن بعد عندك عبروق، عندك مجرب. مجرب، الاخر شكون الطويل هذاك؟ مانيش نشوف مليح. بعد حميتي. الاخر حميتي، الاخر بن ساحل رشيد اللي نحيوها ونحيو سيدي علي عمار اللي راهم حيين، وعمار حيون كاع. والموتى وقتاش توقف الألماس الله يرحمه؟ 74. يعني كان مازال له عام، عامين. 74 75. قلت نهاية مشواره parce que من بعد راح. لا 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 لا، من بعد مشى للنهد، ومن النهد مشى la Santé. La Santé à la fin. كمل la Santé ولا Santé في 77 8، bon 79 80. Ça fait plaisir. نروحوا الصورة المواليه، يعطينا الصورة السميره، علقونا عليهم justement deux grands joueurs. Deux légendes. Deux légendes، اسطورتين. اسطورتين. يعني كان ماسو وسالمي. كان علاش حبيت نسالكم انتم اللي تشفاو لهم، علاش واحد كان يرفد ال huit وواحد ال dix؟ ما كانتش كاين شوية حساسية شكون يرفد numéro 10؟ Non. لا، ما عندهمش هما هذه. ما عندهمش les grands joueurs. ماشي des grands joueurs. L'Almas il a été toujours numéro 8. Numéro 8، علاش justement؟ Parce que l'Almas انا dans ma tête c'est milieu de terrain، جيلالي كان en 10، normal، عادي. C'est le numéro، peu importe. L'Almas plus avancé على جيلالي. جيلالي c'est يلبس numéro 10، mais c'est هو en réalité c'est 8. Numéro peu importe. ميسي ب 30 remplaçant. لا لا، ما قلت والو، علي واعر، قال لك ميسي ب 30. روح يا اعطينا الصورة المواليه. دوك نبعث لك، انا نبعث لك صوره واعرة نتاع علي، روح. المنتخب الوطني. المنتخب الوطني، زيد جبت لك وحده capitaine. هذاك سمير هذا يدوخني انا. والله غير بزاف capitaine كان في l'équipe nationale. تحياتنا الميكيداش، ناصر الميكيداش اللي راهو في هذه الصورة متواجد في الدوحة القطريه. شو هذاك بالخطوات هذاك؟ لا لا، بن حليمه. بن حليمه، بن حليمة قدام دريد اللي هو قايت عرضكم رضوان. Jubilé. Jubilé ديالو. ان شاء الله، ان شاء الله. وقتاش التاريخ؟ Le 4 le 5 واقيلا، خاطر كيحيدوا le 22 23 روبورتيوه. نوفمبر. نوفمبر. يديروا في وهران. وهران. وهران، بار الباهيه. وهران الباهيه، دريد هذاك وجاني، non محمد؟ وين وجاني قدام الخضر وماجير. كي تشوف انت ماجير، بلومي، مغاريا، قاسي سعيد capitaine d'équipe، مناد، جمال مناد وقاسي سعيد. المشكل وين؟ ما قلتش ورا المشكل، ما قلت والو. انا كنت généralement يمدوا les attaquants. Non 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 non، c'est le capitaine، le rassembleur، هو le rassembleur في هذه l'équipe هذه. انت كنت rassembleur. بينه. وهنا مهبلنا. لا، ناس ملاح كان. علي واعر، قال لك انت كنت لازم Capitaine رضوان c'est le rassembleur. ولا ما تعطيلوش capitaine علي؟ شكون؟ ما في المولوديه داها شوية برك capitaine. كاين اللي ما يحبش يديرها، كاين اللي ما يحبش، كاين اللي ما يحبش يديرها. ما يحبش، معليش. خلينا نروحوا الصورة المواليه. الصورة الموالية لمن؟ علي بن شيخ صغير. ايت موهوب. ايت موهوب، ايت موهوب اللي هذه واش من هذه Coupe d'Algérie، هذه واش؟ عن بالي سوبر، عن بالي Champions League، سقسيت. لا لا، هذه Coupe d'Algérie هذه. واش من عام؟ والياس عبدي اللي نحيوه. ايت موهوب، ايت موهوب اللي كاياس نسيب بطروني، هذا كان soigneur تاعنا كان. واش من عام هذه؟ 76؟ هذه 75، راك تشوف كنت في l'armée انا. L'armée، الله يبارك. مع الموك هذه. مع الموك. هاي الصورة الموالية، الصورة الموالية هذه يا سمير يعلق عليها. قلت لك جبت تصويره. هذه ما شفتهاش، هذه وين؟ هذه؟ هذه تقول لك وين؟ انا جبتها وخلاص، بعثوها لي، قالوا لي هاي التصويره تاع علي بن شيخ، تقول كوبوي. اصحابك تسريبات، هذه تسريبات. هذه وقيله في فرنسا، الله اعلم. هذه en France. في فرنسا. فرنسا كي كنت dernièrement. نقول 10 10. مش عارف الشابو تاع من درتو. سكا الشابو شباب. 10 10، قال لك صوره تاع 10. عليه خصك غير السيجار. خاطئ هو السيجار، mais هو ما يدخنش، حبس التدخين بكري. شابه تصويره بصح. الله راهي لا يعطيك هاي الصحة. يعطيك الصحة او يضحك عليك محمد. قلت لك ناس ملاح. ناس ملاح، راسهم ملاح، ناس ملاح. محمد هو ما تبدح. الله العظيم غير بهذا خلاص الصور كتبت لنا بهذه شابه. هاي خلاص، شكرا لك، شكرا لكم سامي العماري، شكرا على ما قدمت لنا في هذا العدد. خدمنا بضحكه نقصر شويه. ها انت. انت. ها التصويره تقعد هذه. تقعد هذه في التاريخ. هاي عندي ما هذاك نبعثها. شو بعثها لك فرنسا. بعثوها لي وخلاص، تحوش تفهم. ايه. بعثوها لي. normalement يسقسيني يا ابن عمي. علاش يسقسيك ولا؟ ولا حاب نحوها. تصورنا لا لا ماشي دوك، تصورنا في قهوه، إيه، يقول لي ولا نبعثها ولا. يضحك عليك. يعس روحك يعني. لا. مليحة مليحه. مليحة مليحه محمد. نسلموا.